السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا يا أخوان. الوضع الموجود في غزة اليومين هذه، الفعل هذا ليس مشروع وليس من الحكمة، وإن لم يرجعوا إلى العلماء ويأخذوا الفتاوى من العلماء الكبار المعروفين المعتبرين فستكون العاقبة وخيمة. وإذا كان تغيير المنكر يؤدي إلى منكر أكبر منه فالأولى تركه. هذا هو المعروف في القاعدة المعروفة والمشهورة، إذا كان المنكر يؤدي إلى منكر أكبر منه فالأولى تركه. فهذه الأعمال وهذا الشغب ليس مشروع وليس من الحكمة، وهذا أيضا من التسرع ومن العجلة، والعجلة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من الشيطان. فنسأل الله السلامة والعافية، ونسأله سبحانه وتعالى أن يحرر المسجد الأقصى.